ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي وحبايب ام محمد؟ يا رب تكونوا صبحتوا في احسن صحة وفي حال. يومكم يا رب يبقى مشرق بنور الله ومعطر بذكر الله وحده. اللهم اني ابرأ من حولي وقوتي والجأ لحولك وقوتك ذو القوة المتين. الله انت ربي لا اله الا انت، خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت. اعوذ بك من شر ما صنعت، ابوء لك بنعمتك علي وابوء لك بذنبي فاغفر لي انه لا يغفر الذنوب الا انت. يا رب يبقى يومكم كده ان شاء الله باذن الله كده زي الفل وزي العسل مع ام محمد، ونبدا مع بعض القناه الجديده بتفاؤل وبحب وبخير يا رب مع بعض ان شاء الله، ونتمنى لبعض الخير ما نتمناش لبعض الاذى، ونعمل مع بعض كل حاجه جديده ومتنوعه بخير وبتفاؤل وبحب، وندخل المطبخ كده بحب ونتعلم كل حاجه سهله وبسيطه من ام محمد. النهارده ان شاء الله يوم سهل وبسيط. احنا صحينا صلينا وهنعمل كوبايه اعشاب. يعني ايه الاعشاب يا ام محمد؟ حلبه اهي، وريها لهم يا فرحه. الحلبه الحصى دي مفيده خالص وحلوه خالص، لما انت تشربيها الصبح على الريق حلوه ومفيده، حتى ولو كوبايه كل اسبوع، مش هقول لك كل يوم بس. هنحط طبعا كده معلقه سكر واحده، ما نكترش يعني، واللي ممكن يقدر يشربها على كده يشربها عادي مفيش مشكله. هنعمل كوبايه الحلبه كده نشربها ان شاء الله باذن الله مع بعض، ونطلع للطيور نفطرهم مع بعضينا، وان شاء الله باذن الله ربنا باذن الله هيوفق يومنا ويبقى يومنا حلو كده وموفق، ونشوف نعمل غدا ايه مع بعض. احنا لحد دلوقتي ما عرفناش هنعمل غدا شعبي ولا هنطبخ ولا هنعمل ايه، بس بعد ما ننزل من عند الطيور فوق هنبدا اليوم مع بعض طبعا ونشوف هنعمل ايه. احنا محضرين هنا يا حبايب ماما الاكل بتاع الحمام، الخلطه اللي هنعملها الحمام ما رضيتش اعملها غير قلت اعملها معاكم ان شاء الله باذن الله. فاحنا هنشوف اليوم النهارده هيكفي نعمل فيه الخلطه وناكل طيورنا وخلاص، ولا بعد ده كله نعمل غدا؟ ايه رايكم انتوا؟ قولوا لي كده ايه رايكم. اتمنى انكم انتوا تفعلوا لي القناه وتشتركوا فيها، ولو انتوا اول مره تشوفوا ام محمد تفعلوا لها الجرس. القناه اسمها منوعات ام محمد، علشان بعد كده ان شاء الله بامر ربنا زينب هتستقل بالقناه بتاعتها اللي هي يوميات بنوته صعيديه، هتبقى طبعا مع نفسها، هي هتعمل فيديوهات لنفسها. انتوا زي ما انتوا عارفين انا كنت بعمل فيديوهات هي يعني وابعتها لها وتنزلها على القناه. فدلوقتي طبعا هتستقل بنفسها، وانا علشان خاطر ما اسيبكمش وابقى معاكم على طول بالخير كده والهنا مع بعض في بيوتنا يا رب، وابقى ضيفه خفيفه عليكم في بيوتكم، عملت القناه الثانيه. فانتوا لو حابين القناه الثانيه اكتبوا لي في الكومنتات، وعايزاكم تشاركوني وتحطوا لي اللايك عشان القناه طبعا تكبر بفضل الله وبيكم. خلاص، فاحنا هنشوف ان شاء الله باذن الله هنعمل ايه مع بعض. هنطلع دلوقتي عند الطيور برضو مع بعض ونفطرهم مع بعض ان شاء الله، وربنا المستعان. يلا كده خليكي معايا. بصوا طبعا زي ما انتوا شايفين كده الشمس بسم الله ما شاء الله الله اكبر، فانا مش عارفه اصور من الشمس. انا لسه بصوا اهم ما في الموضوع اني انا بقفل على الفراخ كويس خالص علشان خاطر الدنيا برد زي ما انتوا فاهمين. معلش كنت انا بصور بايد اهو وبعمل بالايد التانية اهو، علشان انا سايبه الدنيا تحت وطالعه افطر حبايبي طيوري، علشان خاطر محدش بيعرف ياكلهم ولا يشربهم غيري. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. معلش الشمس طبعا عامله عمايلها، بسم الله ما شاء الله، يا رب يديمها علينا نعمه يا رب. نعمه الشمس دي يا رب يديمها علينا نعمه يا رب. شايفين انا مغطياهم بالبطاطين اهو علشان خاطر الدنيا ساقعه وما يجرى لهمش حاجه. بسم الله ما شاء الله، زي ما بيقول لك الوقايه خير من العلاج. اهم بسم الله ما شاء الله. صباح الخير على حبايبي، صباح الخير على اللي ما بياكلوش غير من ايدي اهو. بسم الله ما شاء الله على كتاكيتي اهو، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. هنحط لهم طبعا دلوقتي العلف. طبعا احنا بادئين معاهم بالعلف اللي هو الخفيف عليهم ده اهو، علشان حبايبي برضو يشوفوه. يا رب تكون الصوره واضحه لكم علشان خاطر الشمس. بس بعد ما ننزل طبعا من الشمس هقول لكم التفاصيل كلها. والعلف ده برضو انا حاطه عليه توم بودر وبصل بودر وقرفه وجنزبيل، هخلط على العلف اللي في الشواله ده كله وافطر طيوري. بعد كده ارجع لكم تاني علشان خاطر الشمس مش عارفه اصور منها حاجه. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. زي ما انتوا شايفين اهو السطح نظيف وزي الفل. خلاص هفطر الطيور كلها كده وارجع لك تاني. بصي حبيبه ماما، نزلنا من عند الطيور اهو، بسم الله ما شاء الله الله اكبر.
طبعا هنغسل المواعين اللي انتوا شايفينها دي في الحوض. طبعا لما نقف على الحوض هنبدأ الاستغفار، نستغفر على طول، ونخلي كده الصبر والصلاة على طول في قلبنا، علشان خاطر الحاجة تيجي علينا هينة وتخلص معانا بسرعة. غير المواعين اللي هي مغسولة هي برضو طبعا غسلينها ومخلينها زي الفل وزي العسل. فاحنا دلوقتي هنعمل مع بعض كوبايتين شاي، نفطر ان شاء الله بأمر الله، وبعد كده ان شاء الله نعمل مع بعض الخلطة بتاعت الحمام الحلوة اللي زي العسل. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. طول ما يا حبيبة ماما الصبر والصلاة على طول في قلبك وفي ذهنك وفي إيمانك، مش فيش حاجة هتضيمك أبدا. وهنقول يعني لله الأمر من قبل ومن بعد على كل اللي ربنا يجيبه. الحمد لله على ما عطى ورضى يا رب، الحمد لله على ما عطيت ورضيت يا رب. كل أزمة ربنا يعديها على خير يا رب إن شاء الله بأمر الله وحده. احنا طبعا عبيد تحت ربنا، وبنتطلب من ربنا ان هو يرفع مننا الغمة ويشفي عننا وعن أمة محمد أجمعين يا رب ان شاء الله، بحق جاه حبيبك المصطفى يا رب. اليومين دول يا حبيبة ماما يعني موسم البطاطس. لو انت هتجيبي بطاطس مثلا وتفرزيها او تخزنيها مثلا في البيت، لو انت عندك مكان ضلة تحطي فيه البطاطس دي، تفرشي شوية نشارة، او مثلا لو عندك مثلا فرطة يعني قديمة، اي ملاية قديمة تفرشيها في المكان الضلة ده وتهوي عليه البطاطس، تقعد معاكي يعني شهرين 3 بسم الله ما شاء الله، مش هتجرى لها حاجة. وبرضو البصل نفس الوضع اليومين دول، يعني اللي عايز يجيب يا جماعة يجيب اليومين دول، هجمة البطاطس حلوة، وطبعا الجلية والسلق وكل حاجة. خلاص يا حبيبة ماما، فأهم في الموضوع النهاردة طبعا اللي هي يعني أنا مش هطول عليكم في الفيديو طبعا، ولا في ترويج المطبخ ولا في أي حاجة من ده كله. أنا المهم النهاردة عندي إن أنا صحيت زي كده، استعنت بالصبر والصلاة وصليت فرض ربنا وفطرت طيوري، وهفطر أنا وبناتي، وبعد كده هعمل الخلطة بتاعت الحمام الحلوة اللي احنا جايبينها مع بعض اهي من عند العلاف. هنعملها مع بعض خطوة بخطوة ان شاء الله بإذن الله. وتقولوا ام محمد قالت لنا يا رب ان شاء الله بإذن الله تكون وصفتي سهلة وبسيطة يا رب، وتجيب نتيجة معاكم وان شاء الله بأمر الله، وكل حاجة كده تستفادوا منها يا رب في بيوتكم. بحق جاه حبيبك المصطفى ابقى ضيفة خفيفة في بيوتكم يا رب ان شاء الله، وتقبلوني كده ان شاء الله باذن الله، وربنا يبلغنا رمضان مع بعض يا رب ان شاء الله، ونعمل مع بعض كل حاجه حلوه كده يا رب. ودعوه حلوه منكم كده ان ربنا يوفقنا مع بعض كده، ويوفق كل مسلم يا رب. دعوه 40 مسلم يا جماعه مستجابه، ربنا يشفي عننا وعن مرضانا ومرضى المسلمين، ويرحم موتانا وموتى المسلمين، ويرحم ابويا وامي كما ربيانا صغيره يا رب، ويرحم كل ام وكل اب يا رب ان شاء الله غاليين على اولادهم. بحق جاه حبيبك المصطفى يا رب تعيننا يا رب، وتحافظ علينا وعلى اولادنا، وتبعد عننا وعنكم ولاد الحرام وبنات الحرام يا رب. سكت عليك حبيبك النبي يا رب، بعد عن اولادنا لاصحاب السوء يا رب، ويكفيهم شر خلقه، ويكفيهم شر البطل يا رب، وشر الناس اللي ما تعرفش ربنا. بحق جاه حبيبك المصطفى يا رب، وقف لهم ولاد حلال هم واللي زيهم يا رب. خليكي معايا وتابعيني لحد ما افطر وارجع لك تاني. حبيبة ماما طبعا بعد ما فطرنا هنبدأ مع بعض اهو نعمل الخلطة الحلوة بتاعت الحمام بتاعتنا ان شاء الله اهو. ربنا يا رب ان شاء الله بإذن الله كده يكفينا ويكفيكم شر المستخبي وشر الوحش يا رب ان شاء الله بأمر الله اهو. صلي على النبي كده، قول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي افضل خلق الله. هنعمل طبعا مع بعض الخلطة كلها بنظام النهاردة، وهنشرح كل حاجة فوائدها وايه يعني لزومها وكده، يعني علشان خاطر ايه كله يبقى مستفاد، وكله يتفرج على الفيديو يبقى مستفاد منه. وان شاء الله باذن الله ربنا ان شاء الله باذن الله كده هو يكرمنا خير من الطيور اللي احنا جانيينها يا رب، وان شاء الله باذن الله تاكلوا احلى زغاليل من الحمام ده بسم الله ما شاء الله. بس انت اهم حاجه توقي وتعملي الخلطه الحلوه دي اللي انا هقول لك عليها ان شاء الله باذن الله، وربنا هيكرمك بزغاليل حلوه وعافيه كده. تمسك الزغلول في ايدك كده تحسيه حلو كده وعافي من الخلطه اللي هنعملها مع بعض ان شاء الله باذن الله. يلا كده شجعوني، ما تنسوش اللايك والاشتراك الماما. لو انتوا اول مره تشوفوني فعلوا القناه منوعات ام محمد، علشان خاطر ام محمد ما تسيبكمش وانتوا ما تسيبوهاش، ونعمل مع بعض كل حاجه حلوه. خلاص اهو هنشرح كل حاجه مع بعضينا بالتفاصيل علشان خاطر ايه كل حاجه تبقى قدامكم. بعد كده انتوا ما فرشاش الفرطه يا ام محمد النهارده، للاسف انا ما فرطاش الفرطه النهارده علشان انا اللي حطيتها في الغسيل تتغسل اهو، علشان خاطر ايه تبقى نظيفه وحلوه. العلفه دي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم للبط، دي للبط
دول الحاجتين دول للبط. خلاص هنعمل باقي الحاجه دي بقى هي للحمام يعني. هنسمي الله، بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدا بالفول. الفول بتاع المدمس العادي، بس ده فول صغير بنجيبوه من عند العلاف، بنقول له عايزين فول للحمام ماشي. فهو حتى لو ما كانش موجود يعني فانت دوري عليه عند 1 و2 و3 علشان ده مستورد. خلاص ادي ايه الفول. الفول فوائده ايه يا ام محمد للحمام؟ الفول فوائده بصي لا تعد ولا تحصر. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. يعني هو اللي كان مفيد للبني ادم للانسان، البكتيريات دي مفيده لينا احنا، فما بالك بالفول هتبقى فوائدها ايه؟ بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. الفول فوائده كثيره قوي قوي. يعني انا على حد علمي، انتوا هاتوا من على النت وشوفوا فوائد الفول هتبقى ايه، بس انا على حد علمي ان الفول من زمن الازل، من زمن امي وخالتي وكده، فهم بيوكلوا الحمام الفول ده. وممكن توكليه اللي هو الفول المجروش بتاع الثاني بتاع الطعميه. خلاص دي غلة فشار، برضو غلة فشار دي جميلة خالص. في ناس بتأكل الحمام أول عن آخر غلة فشار اللي ربنا مقدرها يعني ماشي. أهو هنحط برضو، احنا برضو جايبين كيلو، يعني احنا جايبين الفول كتير قوي علشان هو الفول ايه اللي هو العامل الرئيسي للخلطة النهاردة الفول. وجايبين كيلو واحد بس غلة فشار اهي، هنحطها برضو على الفول. خلاص غلة الفشار برضو دي حلوة وجميلة خالص يعني، بصوا ما اقولكمش. طيب وهنحط حلبة، هنحط حلبة حصى. ليه الحلبة الحصى يا ام محمد؟ الحلبة الحصى دي بصي منها يعني غذاء، منها غذاء ومنها ان هي هتمنع اي ديدان عند الطيور. يعني انت ممكن تحط الخلطة دي لاي طيور عندك، ارانب بقى، بط، وز، فراخ، اللي عندك، بس احنا يعني هنعملها للحمام. خلاص الحلبة دي فوائدها حلوة زي ما انتم عارفين، فيها كالسيوم لبن البقر. الحلبة فيها كالسيوم لبن البقر بس، واللي تمنع الديدان من الحمام علشان الغلة اللي بتاعت الحلبة مرة. خلاص الغلة بتاعت الحلبة دي مرة، فبتمنع اي ديدان عند اي طيور. خلاص اهو يعني احنا ويعني بصوا برضو نصيحة من ماما، لما تيجي تغير المية للفراخ او للحمام او تغيري اماكنها على طول عرض باستمرار، علشان خاطر ما تربيش تحت الحجر اللي انت حاطه عليه الزجايه او المعون اللي انت هتسقي فيه، بيبقى فيه تحتيه ديدان وكده، الفراخ ما تلقطهاش ولا الحمام ما يلقطهوش. وده عدس بجبه، الحمام بيموت في حاجه اسمها عدس بجبه. كل دي خلطه حلوه ومفيده وزي العسل للحمام اهي. هنحط برضو الخلطه دي ممكن تكفيك يعني على تبع بقى ايه العدد اللي عندك وعلى تبع الاكل اللي انت بتاكليه. خلاص وده برضو 2 كيلو عدس بجبه. خلاص هنحط برضو 2 كيلو عدس اصفر. كل ده يا ام محمد هتحطي لي الحمام؟ ايوه هنحطه له الحمام، علشان الحمام بياكل اي حاجه خلقها ربنا، اي حاجه خلقها ربنا. ممكن انت تحطي له شويه برسيم، هينجي حبايه البرسيم الخفيفه اللي فيها، وهيسيب العروش تنشف في الارض وينجيها يعمل بيها عش، فيبقى هو كده استفاد من الغذاء ومن القش اللي هينشف من البرسيم يعمل بيه عش ليه والاولاد. خلاص ادي ايه العدس الاسود والعدس الاصفر وغله الفشار والفول بتاع المدمس، بس الفول المستورد الصغير. خلاص هنحط تاني حاجه حلوه قوي وصى عليها الرسول عليه الصلاه والسلام، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا اشرف خلق الله. هنحط حبه البركه. حبه البركه دي غاليه، بس مش غاليه على طيورنا، مش غاليه على حمامنا. هنحط قيمه كوبايتين كده. خلاص ونشيل الباقي لما نعمل خلطه تاني. صليتي على رسول الله، قولي اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا اشرف خلق الله. هنحط حاجه تاني كمان حلوه خالص، دي بقى ايه منها بقى، بصي مش هقولك يعني دي هتمنع بقى عندك لو عندك حشرات مثلا، لا مؤاخذه في الكلمه، صراصير في الارض، نمل في الارض، دبان، ايا كانت اي حاجه. بصي اي زواحف في الارض، الشيح ده هو يا جماعه في يعني بصي في اي دوله هو اسمه شيح، انا معرفش اسمه غير هو كده. الشيح ده بيمنع اي حاجه، يعني ممكن زمان كانت امي مثلا بتربط حبايه كده في حاجه بيضه وتعلقها في البيت علشان تمنع اي زواحف في البيت، او مثلا ربنا يعافينا ويعافيكم يا رب تعابين مثلا، عقارب، ايا كان ده بيمنعه. لما تيجي تخشي اوضه الحمام مش هتشمي لها ريحه وحشه، ريحه الشيح ده جميله خالص خالص خالص، هتمنع اي حاجه في الارض، ومنها بنجي منها الحمام وبيستفاد. خلاص فاحنا هنا وقينا وعالجنا وغذينا، وقينا وعالجنا وغذينا من كل العناصر الغذائيه اللي احنا حطيناها دي. هنحط حاجه حلوه كمان تاني، بصي هنحط ايه
هنحط كيس سكر. ليه كيس السكر يا ام محمد؟ وكلي حمامك مع اكلك ومع ميتك سكر، حطي له في الميه اللي هو بيشربها سكر او في الاكل اللي هو بياكله سكر. ليه؟ علشان حمامك ما بياكلش السكر ده عند اي حد كان، ولو طلع حمامك لف الدنيا كلها هيرجع لك تاني، علشان انت بتاكليه سكر اهو. منها هتغذيه ومنها هتخليه اكلك انت هيبقى حلو ومميز غير اي اكل ياكله على اي اسطح تاني، فهو هيلف وهيرجع لك يا حبيبه ماما تاني. بكده احنا كده اهو خلصنا خلطه الحمام. هنجربها كلها كده مع بعضيها. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. بعد كده هنحطها في جردل بقى او في شواله عندنا، ونخليها في الاوضه اللي احنا هنحط منها مثلا لطيورنا. صليتي على رسول الله، قولي عليه الصلاه والسلام يا حبيبي يا اشرف خلق الله. اهو خلاص. واليومين دول وقوا طيوركم بالخل يا جماعه والليمون، واغلوا الصبح بن وشاي وليمون في اناء كبير، زودي منه المواعين اللي بيشرب فيها طيرك كله. انا هشيل باقي الحاجه دياتي علشان لما اعمل خلطه تاني ان شاء الله الاقيها. انا هنا عندي شيح متوفر، وعندي العدس، وعندي برضو حبه البركه متوفره، فاللي كنت هجيب بقى باقي الحاجه دي تاني. ده شيشه. ليه ده شيشه يا ام محمد؟ جايباها عشان الكتاكيت الصغيره ما تاكلش العلف اللي هو الكبير، هيتعبها ويقف ممكن في زورها. دي الدشيشه بتاعت الكتاكيت اهي، شايفينها؟ هنخلط الدشيشه دي على العلف ده. بصي ده علف اهو، هنخلط الدشيشه دي على العلف ده. عايزه تاخدي طيره حلوه وكويسه، اكليها دشيشه وعلف لمده شهر، وبعد كده اكلي الكتاكيت اي حاجه عندك كانت زوايد في البيت بقى، اللي عندك في البيت بقى اكليه. بالنسبه لهرسه البيت دي جميله خالص، لو حبايه رز زايدين منك، لو انت هتحطي علبه على الحوض هتحطي فيها اي زوايد، انت وبتغسلي مواعينك هيبقى فيها المواعين اي زوايد، ما ترميهاش في الباسكت، لا فضيها في العلبه دي علشان خاطر على اخر اليوم تكون اتعبت عندك علبه كبيره. لو شويه شاي زايدين منك في كوبايه هتكبيهم في العلبه دي اللي انت هتحوشي فيها هرسه البيت. قشر سفندي ماشي، قشر ليمون ماشي، حبايه رز ماشي، حبايه طبيخ زادوا من العيال ماشي، لقمه كده زايده منك هتحطيها في العلبه، ما ترميش يا حبيبه ماما اي حاجه كانت. خلاص كده. لو اي تفسير اكتبوا لي في الكومنتات، وانا اقول لك برضو على اي سؤال انت تساليه انا هجاوبك على طول. صليتي على رسول الله، قول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنلم الدنيا دي كده، وبعد كده نحضر الغدا الشعبي مع بعض. خليكي معايا. بصي يا حبيبه ماما، طبعا ما رضيتش ادوشك طبعا في الغدا. طبعا انا حضرت غدا بسيط خالص، تونه وجليت بطاطس، وبعد ما اتغدينا وتمام التمام وشربت الشاي هنا والله العظيم على السطوح، علشان اذن وقت ميعاد الغدا بتاع الطيور، وانا طبعا ما ينفعش انا اتغدى واسيبهم هم بالجوع، فانا طلعت غديت الطيور وحطيت لها ميه نظيفه وامنت عليهم، واللي عاوز يتحط في العشه حطيته وامنت. لله الحمد يا رب من قبل ومن بعد. يعني بصي خلصت مصالحي كلها النهارده على اكمل وجه، وحبيت اختم معاكي الفيديو وانا على السطحه في المنظر الحلو الجميل اللي زي العسل ده. بصي كده، صلي على رسول الله، قول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا افضل خلق الله. انا هني خلصت غدا وخلصت مصالحي كلها، وسبت المواعين لفرحه تحت تغسلها، وطلعت بسرعه خالص علشان اغدي الطيور. فانا طلعت غديت طيوري وامنت عليها، بس الناقص دلوقتي ان انا احط لهم شويه برسيم واقعد معاهم شويه كده اتونس على السطح الحلو الجميل اللي انتوا شايفينه ده. وبكده ابقى نهيت معاكي الفيديو ان شاء الله بامر الله، وفيديو جديد مع بعض ان شاء الله بامر ربنا كده، واسيبك في رعايه الله وامنه، واقول لك كده ان شاء الله باذن الله ربنا يصبحنا صباح الخير والعافيه مع بعض يا رب، ونبدا فيديو جديد مع بعض تاني، ويا رب الفيديو يكون خفيف على قلبك، واسيبك في رعايه الله يا حبيبه ماما، واقول لك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.